10 15 واحد عم تحكيني فيهم، عم بقول لك بوسطة كسرتها انا. بدك هلا قوم، هلا قومي انا وياك. لا هلا كل عم بقول لك هو لحاله. انا لحالي بوسطة مثل ما هي، بوسطة مثل ما هي، ضل الشوفير بس. ليش الشوفير؟ لانه الشوفير كبير بالعمر. على المعروف تعال شوي. بسيطة. مخيم مالحين. كنا مالحين. ولاد مالحين. او مالحين؟ ايه؟ هون لهون. دقيق شو؟ طول بالك شوي. تعال لهون. من هون. شوفوا هيدا لان قال له مالحين هيك عم يعمل فيه. مش حرام؟ شو بعرفني؟ كل كل هلا روجيه تنشوف شو بدنا نعمل بهالقصة. شو بك؟ شو بك تغير لونك؟ شو بك تغير لونك؟ مالحين. مالحين؟ طب عيط له قول له انه مالحين. ما بسترجع عيط له. ياه. كيف بدي اعيط له؟ هيدول زعران. شو؟ زعران كثير. ما فهمت علي صوتك. زعران كثير هول هون. طب إذا مالحين ما تاكلهم، قل له مالحين. ما بس. طيب هالفول؟ صحتين. مالحين، عم بقول يمكن مالحين. شو هيدا؟ شو القصة؟ لك اجا رجع اجا. شو ما قال لي شو القصة؟ ما بفهم عليك. اكيد طيب فولنا، ها؟ بجنن، اطيب فول بحياتي اكلته هون. ما بيتاكلوا، ما بيتاكلوا. ما بسمع. ربه ما بيتاكلوا. قل له. بسترجي قل له. ملح على الحل، ملح بفول. طب ما قل له، واذا مد ايده شو؟ انت شو صار لك ساعة بتحكيني؟ مش هون يعني. زعران كثير هولي، ما بقدر انا هولي وجههم، بعدين ليكي ما فرد حاطط، نحن بالايدين عم نقول مش بالسلاح. نحن كمان عم نمزح. بيطلع فيي كمان. نحن عم نمزح معك كمان. هذا ملحين؟ عن جد ملحين؟ شو تاكل غيره؟ هي الكاميرا هون. ملحين؟ عن جد ملحين؟ عيش وتاكل غيرها.